السلام عليكم أيها المشاهدون أيها المشاهدات. اليوم إن شاء الله غادي نصوبوا غادي نحضروا واحد الانتيبيوتيك ديال الدار، إنه طبيعي إن شاء الله بحول الله. غادي ينفعنا في هاد النزلات ديال البرد اللي كاينين، وهاد الكحة وهاد الرواح اللي كيدور، وبالأخص هاد الوقيته في العام كيكون واحد الرواح خايب، واحد الفلو، تكون السخانة كتجي مع الكحة، كيجي مع البرد، كتجي مع ديك لافيير. واخا تشد تاخد اي انتيبيوتيك، تمشي عند الطبيب كيعطيك غير الانتيبيوتيك. الا عطاك شي برا ولا شي حاجه ديال ولكن خصنا نحتفظوا على رؤوسنا ونبروتيكتو انفسنا بشي حاجه طبيعيه نصوبوها في ديورنا. غادي نستعملوها يستعملوها الكبار والصغار، ماشي مشكل. هاد الانتيبيوتيك ان شاء الله غادي نهزو تومه حمراء، نقشروها، نقادوها، نضربوا واحد السلايس في الجنب بحال هكا باش تدخل معها حتى هي الزيت وشي شويه د العسل. عندنا زيت العود الا لقيتو تاخذوها مزيان. راه وقت الزيت راه هي هادي نيت موجوده تبارك الله في اي مكان، في الدول العربيه ولا المغرب، اي بلاصه مشيتي في الدول العربيه حاليا راه ان شاء الله موجوده. زيت العود خصها تكون زيت العود، ما تكونش مخلطه ولا تكون طبيعيه حتى هي. وعندنا شي شويه الشريحه كما بغات تكون، غير تكون زوينه وصافي نقيه. وعندنا واحد شويه ديال العسل خص يكون ماشي مشكل الا دبر الانسان على شويه ديال العسل الحر. العسل الحر راه مزيان وكينفع حتى هو في البرد. هذا عسل الحر ديال كاليتوس، هذا فري، هذا عسل الحر ديال كاليتوس، هذا مزيان. ان شاء الله غادي نصوبوا هاد الخلطه هذه وغادي نكمل الفيديو ديالنا ان شاء الله. بسم الله توكلت على الله، بسم الله تبارك الله. هذه هي الانتيبيوتيك ديالنا هكا باش غادي نخدموها. كنديروا تومه وسطها، كنسدوها بحال هكا كلهم بحال هادو ان شاء الله كيتسدوا هكا. غادي نهزو ان شاء الله هذا التين ديالنا، هذا الكرموس ديالنا غادي نحطو في وسط الزيت بحال هكا. غادي نوصلو تقريبا النص ديالها، وغادي نخويو النص ديال هذا العسل في هنا والنص ديال هذا العسل في هنايا. علاش درنا العسل؟ بعض الخطرات كاينين الناس اللي وكاين الناس اللي ما كيقدش يدوز ديك القسوحيه ديال ديك الزيت العود. هذه الزيت العود بمجهده، هذه كما كنقولوا حنايا اورغانيك، باقا جديده قاصحه، كتحس بها في القرجوته ديالك. داكشي علاش انا درت ليه هذا. نورمالمون انا في الايام هاد في لون تايم شحال هادي كندير غير هاد الشريحه بحال هكا والزيت العود. دابا هاد الزيت العود مع قاصحه كنفضل ندير معاها العسل. والدراري والناس اللي عندهم الدراري الصغار مزيان يديروا العسل الحر معاها، كتنفع كاع داك داك الضغط اللي كيكون في الصدر. كاع هذاك الانسان ملي كيدوز اللي كدوز ديك الكحه وديك السخانه كيبقى داكشي في الصدر ديالنا، كيخصك تلوحو. كيعطيك الطبيب كاع السيرو، ولكن بعض الخطرات كضرب قرعه ديال السيرو ما كيخرجش كاع. هذه ان شاء الله هذه كضرب 2 3 4 ديال كل وحده في الصباح، وحده مع الغداء، وحده مع العشيه. الا بغيت تنعس الغد ليه كتشوف اش كتلوح داكشي كتشوف فيه كل شيء غادي يخرج ان شاء الله بحول الله. جربوا هذه ان شاء الله وراه غادي تعجبكم مزيان. غادي نكملوا الخدمه ديالنا ان شاء الله في التحضير، وديك الساعه نشوفوكم. بسم الله تبارك الله. هذه هي النتيجه الاخيره ديالنا. استخلصنا من هذوك المواد كلها. هذه الانتيبيوتيك زعما طبيعي، وهذا راه بالتجريب ماشي شي حاجه، هذه بالتجريب ان شاء الله. غتخليوها واحد 15 يوم، 10 ايام، 15 20 يوم، قد ما خليتوها
كتنفعل بوحدها، يعني كيولي هذوك، كتولي ديك الثومه وزيت العود والعسل يندمجوا بعضياتهم. الوقت اللي كضرب وحدها ولا مع شي شويه ديال ديك الزيت العود اللي في وسطها، كتحس بان الحنجره ديالك تسرحات. كتعطي واحد ساعه ساعتين، كتحس بان التنفس ديالك غادي تشوفو كيولي مزيان ان شاء الله بحول الله. جربوها وراه غادي تعجبكم ان شاء الله. وهذا اذا عجبكم الفيديو ان شاء الله لا تبخلوش علينا بواحد اللايك، شيروا مع العائله مع الاصدقاء يتنفعوا به، لان يتنفعوا به غير الناس بعدا في هذا البرد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.